العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم خوتنا المشاهدين. والله العلي العظيم، يعني رانا في العشر الأواخر هذه، الناس راهي تصدق والناس راهي تصوم والناس راهي تذكر في ربي سبحانه. يعني جاتنا حالة لا حول ولا قوة إلا بالله. والله غير جيت يعني comme par hasard لهنا للسوق، نلقى السيد هذا عنده مشكلة. قال لك عنده مشكلة. المشكلة وش هي؟ خاوتي، راه شرا خروف 9 ملايين وصرجه في الهربين، وراح يشري الموس. هاو راح يشري الموس ولا لقى مول الهربين ديمارالو بالخروف. هضر مع اخونا، هضر. معليش معليش، وما يكون غير الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير. معليش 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 اخونا. المهم خاوتنا، والله ما قدر يروح للدار. يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. وهذا اللي دالو الخروف، واش راح نقول لك اخويا؟ ربي يهديك، احنا ما نقدروا ما نقولوا والو، الله المستعان ها. Transport هذا هو. ايه، transport هو هذا، شراه. هو راه يقول لك شريته، وقال لك انا طلعته في الهربين وقلت له اصبرني دقيقه نروح نشري موس برك ونجي. هذا يسكن في بلديه الماين، هكذاك عمي. الهربين gris بيضاء gris الهربين، مول الهربين ال gris. يا خويا ربي يهديك، وربي ان شاء الله. واش راح نقول لك؟ ما عندنا ما نقولوا لك، ما عندنا ما نقول لك. السيد راك نشفت له فمه، والحاله يعني غنيه عن ذلك. وراه مسكين قاعد في السوق، راه يستنى، بيقول بالك راه غلط، بالك راه كش ما عنده حاجه.